أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله شيخ سلام ما شاء الله هكذا ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. سبحان الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. قليل وصوتك جميل. سبحان الله ما شاء الله يا ملك النغمات ما شاء الله ملك النغمات. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا ما شاء الله احسنت يا شيخ. يا مولانا انت ملك النغمات. سبحان الله. يا سلام ما شاء الله. صوتك جميل. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون
وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بارك الله في عمري. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين
تحيتهم يوم يلقونه سلام ما شاء الله وأعد لهم أجرا كريما ما شاء الله يا شيخ يا يا شيخ مرة ما شاء الله ان شاء الله احسن جميل جدا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بارك الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا
احسن احسن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جميل وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى شيخ سلمان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها التكبير الإقرار زندباد شيخ سليمان زندباد يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا نصر الله والفتح
السادسة وبعد طبت يداه. سبحان الله. إذا جاء نصر الله تاريخية إن شاء الله. إن شاء الله. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. إذا فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم Ferdi.